ودابا اختي غادي تبرد الحال. ودابا نشد هاد الساحة هادي. غنزيد. ها. شوفوا ايمن اخوتي العزيز، قبيلة كان تيلعب، قالت لي حشينا الشواكش فيهم. ايه. اه خدم. انا طغريوي. اما. لا، خلينا نشطو، خلينا نشطو، تجيب الفراش. شفتوا اخوتي العزيز شنو قال امين؟ قال لك نمشي نخدم. سيدي حلم انا، سيدي حلم اما، سيدي حلم انت اللي الحل. والله هذا الحق يا امين، قال لك نمشي نخدم. حسن. الحق يا. حل. حيد امين، حيد امين، طلعت، طلعت، طلعت. حرس. ها؟ حيد، حيد ولدك، حيد. ما يعني برا. دابا خوتي راه بقى شي شوية تيتبرد الحال، راه مازال الشمس ليا. شوف الطابوت انا، شوف شوف. ولكن هاد البلايصه بعدا راه تبردت فيها شوية. امي راه كتشطب هاد البلايصه، هذا كنا مربوطين. والله الا ما نقدرش الصباح يا خوتي العزيز نخرجوا نطلعوا تاع البير. يعني يبرد الحال، انا ما عرفتش نخرج شوية ضربوا هنا. راه شوية برودة هاد النهار، راه شوية. هاد النهار قايجت. واخا خوتي الشمس بعدا الغربي. ماشي بحال كتكون زامته. ماشي بحال ود البارح، والبارح اخوتي العزاز تبارك الله ما تقدريش تخرجي برا، تبارك الله في الليل. أما شنو ندير؟ أما. هذا مبقات كتصيد، طلقات. نسقيها. هذه بانت، هذه مازال شوية. انا تنسقيها. شوفها. راه ماتوا. شتا كتطلق لها. واش غنديرو حنا بالهنديه هنا؟ مسكين ديال باك لا اسمو ديك الهندية. تقطع انا عرفتي من نطلع راه تكبر. ها؟ من نطلع راه تكبر دونك نستعجل. سكيب سكيب انسان مكسكيب. تتكبر شي شوية ونهزيها ونبقى لها وديها للبحيره. سكيب. ونحيد. سلامي. ها؟ ستوب. نغسل هاد المواعن. هاد الروينه خوتي العزاز، هاد الروينه، هاد المواعن ما تلقوش كاع يتقطعوا. دابا خوتي العزاز رانا غسلت السبر ديال امين، ديال امين غسلتها، ها نتوما راني صبنتها وغسلتها له. كان مسكين صيفطها له دريس، الله يخلف عليه ولا يكثر عليه الخير. صيفطها له قال العام الاول اخوتي العزاز، قال صيفطها له العام الاول ولا هاد العام، والله بقيت عاقلة، قال هاد العام الاول صيفطها له. ها نتوما كانت دوز بها العرس ديال خالو، خرج كندوز بها العرس، كانت ولات حالتها بالغبابور وهذا. هاد النهار خوتي العزيز راني فرطتها له، ها نتوما صبنتها له، عرفتي راني نديرها هنا في الشارجه، خليها تلبس. السلام عليكم اخوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو؟ فيديو جديد ونهار جديد مع خوتنا العزاز. ودابا خصكم سعاد راها دخلت الكوزينة اخوتي العزاز. المواعن والي بيني وبين المواعن اخوتي العزاز، تغسلهم مالك دابا نغسلهم انايا. والله يخليكم لينا، والله يتبعكم الخير والتيسير ويخليكم وليداتكم. امين اخوتي العزاز راه مشى عند باه بوشته، صافي تيشوفو جا تيقول لك مشى عند باه بوشته، اسير مالك جيبيه. ودابا خصكم سعاد تغسل هاد المواعن هادي اخوتي العزاز. راه هادي راها بالليل اخوتي العزاز غنغسلهم ونتسنى في الصباح يصبحوا اخوتي العزاز. تصبح الكوزينة مروبله، ما غسلتش دابا وتسناي منها تصبح الكوزينة نقية، غسلتيها وهاد تصبح الكوزينة نقية. دابا قلت جالسة ندير العشاء لوليداتي، وقلت جالسة اللهم نغسل هاد المواعن ونوجد حدايا العشاء. والله يخليكم لينا والله يكبر بكم اخوتي العزاز، كي مكبر ندير الله يكبر بكم والله يخليكم وليداتكم كديري مع هاد الصهد. والله الا خوتي الحق هاد النهار اللهم لك الحمد، الحمد لله هذا راه النهار مبرد القضية، اللهم لك الحمد. وقبلوا على هاد التصويره اخوتي العزاز، على تصور بالليل. الله يخليكم لينا والله يتابعكم الخير ويخليكم وليداتكم. امين يا ولدي ياش راه مالك اخوتي العزاز، عيط لهم واش كاع يجي عندها. ياش هذا اخوتي العزاز نجيب هاد الشدة هادي ونحطها حدايا هنايا. صاي تسقط اخوتي العزاز، غادي نعلقهم هنا في الشبكة باش ما تصاوبش هذا. بسم الله الماء قليل، والله الا خوتي العزيز الماء قليل الحق، اللهم لك الحمد، اللهم قليل ماشي بخطر. راه امين اختي العزاز مشى عند خويا بوشرا شوف مالك تجيبو. انا قلت نغسل هاد المواعن ونصور مع خوتي العزاز هاد الروين هاد المواعن. اي حاجة دارت اختكم سعاد تقدروا، الله يخليكم لينا والله يتبعكم الخير. تقول لك اختي العزاز تجيب انا، تقول لك راه كثرة من غسلت المواعن، كثرة من غسلت المواعن. عاد الجاية اخوتي العزاز مغسولين وكل شيء محكوم، الكوزينة مصوبه على حقها وطريقها. ها حبيبي جيت برا مالك؟ ها؟ عند الحكيمة. عند الحكيمة؟ عندك التفق هذيك، عندك التفق. نشرب. ها الماء، راه الماء، راه الماء. لا خليه ديك صبية. لا صبية العشاء. السطح. ايه السطح. ها؟ نشرب. ايه. نشرب. ايه خليت هذه. ما. لا وصب بعد الماء، صب الماء. ها؟ صوبيها ولدها، صوبي. صوبي ساعة. ايه تكون زوينة. امين. نغسل المواعن. ايوا نصوب ندير العشاء. كي كنت نتايا؟ كي كنت؟ ها؟ صابون. الحكيمة. الحكيمة؟ شنو الحكيمة؟ ها؟ الإشهار. دير الإشهار؟ حكمة ديال الإشهار. ما درتيش إشهار وليدي، مازال ما كملتي حكيمة الصويا مشات ديال الإشهار. ما لازم طعام. ها؟ شهر طعام. دير طعام؟ شهر. لا حتى نهار الجمعة ندير لك الطعام. يا خوتي علاش امين تيحمقوا الطعام. عندك الطعام وعندك الحريره. تيقول لك الطعام والحريره. عندي حريره. ها؟ ما شنو طيبك؟ شو طيبك؟ رميتك ولدي فكرت حاجة الزبل برا. شو كبر واعرة؟ كبر جاك واعر. واعر. جاك واعر عطاك الله. شو؟ ها؟ شنو حكيمي؟ شنو حكيمي؟ شنو حكيمي؟ حكيمة. شنو الكابو شنو عارفين. باش نرجع نشري الكابوت حكيم. ما. يعني ممكن تشربوا حطوا راح. ودابا خوتي العزاز ساليت المواعن دابا ستهم. دابا راه خوتي العزاز ما كتفرح من الكوزينة مغسوله ومجموعة، كتفرح واحد الفرحة ما نقول لكمش. يلا هاي حكيمة. حكيمة؟ زين الذهب. ذهب اللي ويلي ونس موين تبيا شكون ونسنا غادي هاك هاك. شنو؟ رمي ولد الزبل برا، رمي برا. ما حكيمة. وانت عارف مع الحكيمة ولا ها ولدي. يلا خوتي العزاز بقاو معنا ما تشوفوا، الله يكبر بكم والله يخليكم لينا. السلام عليكم خوتنا، كي دايرين؟ مزيان بخير هنيين، كي دايرين مع الصحة بقاو وليداتكم؟ ايوا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى تقبلوا بعدا هذا الفيديو شوية فيه الريح، عرفتوا خوتي ما يقدر يخرج حتى شي واحد قبيلة شوية، من حيت كانوا الناس كيدرسوا والعجال مع هاد البرد نوضت عجاجه كلشي تقلب. ايوا دابا راه حبسات شي شوية هدنت. واي حاجة كنشاركوها معكم. شكرا لكم بزاف، الله يكبر بكم. خوتي امي راه ما كايناش، مشات عند اختي دوز معاها هاد النهار وراه غتجي عشية، ما غاديش تبات. قالت لي يلاه نتلم فيا ما نمشي. خوتي انا كندوخ انايا وش كانت الشمس، قلت لها غاسيري نتيا انتي وايمن، وانا بقيت هنا في الدار. طلعت عند ميمه جلست معاها وحتى واحد شوية تعودت للدار. ايوا صافي راه كنصور معكم العشية، راه شي شوية راه دابا راه تكون جاية. شوفوا الاجواء ديال العشية كيفاش دايرة. اي حاجة كنشاركوها معكم. شكرا لكم بزاف، الله يكبر بكم. شكرا على التعليق ديالكم الزوينة خوتي. ايوا هانتوما الاجواء الدنيا يا خوتي كتكون عاد كتكون خضرا، كتولي عاوتاني كلشي كيتحسن. ايوا كل حاجة في وقتها الحمد لله والشكر لله. والله الا خوتي لا ايمن وامي خلاو بلاصتهم كبيرة. واخا كتسمى بحال ما كتبقاش شي حاجة في الدار، كتمشي تتقداو شي حاجة كتخلي معايا امين كنتونس انا وياه. دابا شدتني واحد القنطه يا خوتي ما نعاود لكم شي. الحمد لله. قالت لي بصراحة، قالت لي يلاه نمشي، قلت لها فيا ما نمشي، ما سيري على راسك. ايوا هانتوما معنا الحباب، نديرها العشية شوية ديال الريح بقى كيصوت. الماكينة عاد حبست، عاد هدن هذاك الغبرة. ايوا اي حاجة كنشاركوها معكم. هانتوما الفيديو ديالنا خوتي حتى نرجعوا معكم. وشكرا بزاف بزاف، الله يكبر بكم. ايوا هادشي ما كاين. انا طلعت نجلس شوية فوق السطح على ما جات، وعاد اتهبط للدار حتى تجي عاد نولي نطلع انا وياه فوق السطح. راه بلايصنا يا خوتي كنفرشو تما تنجلسو رافين حتى كضرب 10 ولا 11، عاد كنهبطو بحالاتنا حتى كنعسو. والله الا داك النهار قالت لي المهم فيا ما نعس هنايا في السطح، قالت لي نهبط لهنايا بغيتي تنعسي انتي وامين نعسي. خوتي انا كنخاف هذا عندنا ما نطلعش، كنخاف. قلت لهم ندير واحد القصديره هنايا هاد الليلة، وديك الساعة بغيتيني نبات عاد نبات. ايوا اي حاجة كنشاركوها معكم. اصلا اخوتي ما نقدرش نبات هنا بوحديتي. وبقاو مع الفيديو ديالنا حتى نرجعوا معكم اخوتي.